يلا نونو احكي طيب كلمتين. أنا عمي بريء ومظلوم، أنا عمري 10 سنين بدرس بالمدرسة، وبعدين وقت أصير بالجامعة كمان أنا حيفوتوني على الحبس. أنا بدي لعمي، أنا بدي عمي. نحكي.